مرحبا، شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. جمعة مباركة. حبيت اشارك معاكم نوع الفحم اللي انا بعمل وبيعجبني وبرتاح عليه، وكمان باسعار مناسبة. كلهم تقريبا جبتهم من مركز القبائل. مركز القبائل موجود في كل الامارات، دبي، ابو ظبي، شارقة، عجمان، في كل مكان تحصلوه، مركز معروف. المهم من الفحم اللي انا اخذت هذا النوعية هذه عجبتني كتير. okay، بيبقى ماسك هذه النوعية، وهالفحم هذا النوعية هذه، وهالفحم هذا عجبني لانه على شكل قلب كتير حلو، عجبني شكله. حوريكم اياه، حتى ما ضل ليا كتير فيه. اخذتني كيف ما بتعرفوني انا لما اجرب الشغلة بعدين بقول لكم. انا الحلو فيه لانه بيجي على شكل قلب. هاي ضلت فقط 2 او 3. okay، النوعية كتير حلوة. والنوعية الاخرى اللي على شكل وردة كذلك حلو، عجبني. هذا كمان ممكن فقط واحدة مكسورة. المهم هذه النوعية كتير حبيتها، بس اكتر شي حبيته هو هذا لانه بيبقى مدة طويلة، وكمان حتى سعره كتير رخيص، ما بتذكر السعر كم، بس رائع. بيجي على هذا الشكل دائري، بس رائع، بيمسك. اجمل شي عندي. شفتوا انا عندي تقريبا 4 أو 5 كراتين، يا 4 كراتين شريعة. الفحم الملون عجبني بس هو صغير، إذا ما حابين تطولوا في البخور خذوا لكم فحم هذا، وبيكون في ألوان، بيكون فيه ال pink والأزرق، جميع ألوان الأصفر. فهو زي ما تشوفوا بيجي بهالطريقة، فهو بيجي بجميع الألوان تقريبا في 180 حبة، وبيجي بهالألوان ال pink، الأزرق، الأصفر. ويجي هذا مثلا المبخرات الصغيرة جدا تستعملوه، وهذا بالمبخرات الكبيرة يعني. بس هذه أنا باخد هذا كتير بيعجبني، ارتحت عليه، وبسرعة بي بيطلع بتطلع الحرارة بسرعة، يعني ما بياخد وقت. فهذا هو، قلت أشارككم هاي أنواع الفحم اللي أنا بستعمل للبخور تبخير البيت بس.